تفضل يا اخوي، على من جايين؟ ايش عندكم؟ والله يا شيخ جايتك نريد نخطب الجبار، وانت تدري بي رجلي ميت وما عندنا احد. خويا انا عبالي جايت على شغله بها خير، جايت نخطب هذا جبار هذا العفطي، يعني انا ما ادري ما يقتل بنت العالم اذا اخطب اياه. لا شيخنا تاب، بعد ما يدور هاي السواليف، شروب وهاي حبربشيات مالته، بطل هاي السواليف وانا ضمنه. والله هو حجية قال ابو المثل لا ما يروب ولا ابو اللبلب يتوب، بس راح اسعبيها على مودك. يلا توكلونا. يا اهلا وسهلا شيخ، تفضلوا، على شنو جايين؟ خويا احنا جينا نخطب الجبار، يتيم وما له احد وجيت اخطب له. اهلا وسهلا شيخ، الدلل، بس شيخنا هذا ما نعرفه لا زغرا بيه، انت تكفله؟ ها اكفله؟ ايه اكفله، هو خوش ولد وحباب ترى. والنعم منه، بس خو ما عنده سوالف منا منا؟ لا اخويا لا، ما عنده هاي السوالف منا منا، بس احنا حتى لا تقول كذب علينا شيخ، هو بس يدخن جقاير. عمي اذا على الجقاير سهلة، يقدر يقطعها. لا هو الجقاير يقدر يقطعها، لان مو دائما يعني يدخن، بس من يسكر. شلون يسكر؟ اي خويا، حتى ما تقول الشيخ غشني والسبني باكر عقبه، لا انا احكي لك اياها قدامك، وهو هم مو دوم يسكر ترى، بس مرات من يخسر بالاقمار يا ابو من حلقة. يا ابويا ويلعب قمار النوب. الله لا يوفقك، لو ما جايبينك احسن. اي اكيد انا اقول لك على مود ما تقول الشيخ غشني، وانا اقول لك هسه تسال طبعا تقول ليش وصل لهاي المرحلة يشرب ويلعب اقمار ويدخن، مو؟ اي صدق، ليش وصل لهاي المرحلة؟ انا اقول لك ليش وصل لهاي المرحلة، مو خطب وحده من ابوها وما قبل يطيها، سوى قتلها وقتل ابوها، وصل هاي المرحلة قام يشرب يلعب اقمار. شلون قتلها يا ابوها؟ لا عمكم المرة، رحم الله والديك سورة الكوثر، اقصد الفاتحة. رحم الله والديك، ها تحكين علي؟ يلا ضر الفاتحة.